السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين حبايب قلبي. طبعا تعذرونا على الانقطاع بسبب الشغل وبسبب الأعمال الأخرى حبايب قلبي. طبعا اليوم جيتكم معلومة جديدة وفائدة جديدة حبايب قلبي. طبعا هاي الجرارة الألمنيوم شنو فائدتها؟ فائدة الجرارة الألمنيوم هي تشتغل لك يعني على عكس الجرارة الخشبية المعاكسة، تقدر تخليها بهذه الجهة على هاي الجهة، وتقدر تخليها على هاي الجهة منها، هم تشتغل عندك. يعني تنظف وحدة تنظف الثانية، تنظف الاثنيناتن. هسه انا مستعملها على وجهين، مستعملها على هذا الوجه ومستعملها على هذا الوجه. فبأي وقت تقدر، يعني مو مثل الكرتونية تخيص تطلع ريحة وتسوي فطريات وتسوي فد مشاكل وأمراض تلم ودود، أو مثل المعاكسة همين مو زينة المعاكسة. فهاي أفضل شي حبايب قلبي تسوونها وتخلونها. هسه شوف أنا راح أنظفها وأكمل وأراويكم النتيجة. طبعا أنا راح أستخدم هذا المزيل مال الدهون وهاي السيمة، راح أرشها أنقعها وبعدين أحكها بهاي السيمة. وهاي فائدة الجرارة حبايب قلبي، شوفوا شلون طلعت تلمع شنها صينية. وهاي شوفوها على هذا الوجه تشتغل، على هذا الوجه ما تشتغل، أحسن من الكرتونة وأحسن من المعاكسة وتطلع ريحة. شوفوها شلون حلوة، ريحتها صارت كلش حلوة. هسه شوية أخليها تنشف وتيبس وأدخلها أحطها بالجرارة. وهاي الجرارة حبايب قلبي شوفوها شلون نظيفة. وهذا هو القفص. هسه كملت هاي الفتحة مالتها، شلون تسحبها ترجعها. تحياتنا لكم حبايب.